أخرى، لكن هذا اللاعب اللي يتحدث بلغة ممتازة في أرض الملعب. يا سلام على المرور، الله الله، لوحة أخرى لدياز، لوحة أخرى ماركت. السلام عليكم متابعينا الكرام. ذكرت تقارير إعلامية إيطالية أن مدرب المنتخب الوطني المغربي وليد الركراكي يريد استبدال أمين حارثي المصاب بلاعب ميلان الإيطالي إبراهيم دياز المعار من ريال مدريد. وحسب موقع توتو سبورت الإيطالي، فإن الركراكي وضع قائمة اللاعبين المرشحين لتعويض حارث، بينهم إبراهيم دياز لاعب وسط AC ميلان. ولعب دياز مباراة واحدة فقط مع المنتخب الإسباني، ويتوفر على جواز سفر مغربي بفضل أصول والده المغربية، ويبدو أن اللاعب يريد تمثيل بلاده المغرب خصوصا في هذا الحدث الكروي الكبير حسب تصريح نادي مارسيليا الفرنسي. ويشار إلى أن أمين حارث سيغيب عن المنتخب الوطني خلال مشاركته في كأس العالم 2022.